حبيباتي يا زلفلاوين، جيسبر راكم كامل ملاح. مرحبا بكم في قناتي دون اون نوفيل فيديو. اليوم حبيت نشارك معكم عيد ميلاد ابني. ميم سي ما درش حاجه كبيره، وكما تعرفوا كلش مغلوق ورانا تانيك اون فامي، صح معليش واش ندير كاع نحب نبارطاجيه معكم. جيسبر برك راح تعجبكم هالفيديو. قبل ما نروح نشوفوها ما تنساوش تشاركوا في القناه وديروا لي لايك، وبيان سور تخليوا لي كومونتير نخليكم تشوفوه ونقول لكم فرجه ممتعه. الحاجه الاولى اللي بديت بها هي الكاطو. حضرت اون جينواز، راني درت هنا 125 غرام تاع السكر وخمس حبات تاع بيض. وهنايا راح نخلط بالباتور ا فيتيس موين حتى نشوف هذا الميلونج ا دوبلي دو فوليوم. وهنايا كما راكم تشوفوا الميلونج تاع البيض مع السكر ا دوبلي دو فوليوم ولا تانيك بيض. هنايا دونك رايح نحبس ورايح نضيف 125 غرام تاع الفارينه. فوالا هنايا درت الفارينه تاعي على خطره. باغ كونطخ ما راحش نكمل بالباتور، رايح نجيب اون سباتول ورايح نطلع لاباط بهذه الطريقه ونهبط للتحت هكا بهذه الكيفيه. ما راحش تهبط لي لاباط وتقعد هكا شغل تجيكم بيان بومبي وماشي بلات. حبيت برك نقول لكم لي كونتيتي اللي عطيت لكم باش تخرج لكم برك اون بتيت جينواز. انا هنايا دونك ديبوليت لي كونتيتي اشاك فوا لي ندير ان غاتو هكا بور لي زوكازيون كوم لي انيفرسير، توجور ندوبلي لي كونتيتي هكا باش تخرج لا جينواز تاعي شابه كبيره وتخرج لي شغل بيان بومبي. وهنايا راني نحضر في لاكريم اللي رايح نديرها داخل لا باتيسري. درت اون بواط دو 250 غرام تاع الماسكاربون، ومن بعد زدت 25 سنتيلتر تاع لا كريم اونتيير. كان عندي اون بوتي تاع 50 سنتيلتر قسمتها على زوج، نص تاع لا كريم رايح نديرو داخل لا جينواز ونص هذاك اللي قعد رايح نديرو فوق لا جينواز. بعد ما درت الماسكاربون الى كريم دون ان ريسيبيون اللي يكون بزاف بارد، وهذوك اليدين تانيك باردين حطيتهم في الفريغو هكذاك 10 دقائق. ودوكا رايح نطلع هذيك لا كي نشوف لا كريم تاعي خلاص شدت كيما لازم، دوك رايح نضيف لها ان اوتر ميلونج. هنايا استخدمت ان باكي تاع الشوكولا اولي تاع 100 غرام وضفت لها شويه تاع زبده هكذاك مغرفه صغيره وذوبتها في الميكرووند. ودوكا رايح نزيد لها اون بتيت بواط تاع الكريم كراميل ورايح نخلط كلش. ولا خرجتكم الشوكولا تاعكم بزاف يابسه وما تقدروش تخلطوها مع الكريم كراميل، تقدروا تزيدوا لها شويه الحليب. انا ضفت لها هكاك مغرفه كبيره تاع الحليب. ودوكا راح نخلط كلش ولازم تجيكم هكا لا تيكستور تاعها. وما عليكم غير تخلطوا مع هذيك لا كريم وخلاص لا كريم تاعكم راهي واجده اللي راح ديروها داخل لا جينواز. حبيت برك نقول لكم كي تروحوا ديروا هذا الميلونج تاع لا كريم كراميل مع الشوكولا في لا كريم تاعكم دو بريفيرونس تكون بارده وماشي سخونه هكاك باش لا كريم تاعكم تشد في روحها وما راحش تفسد لكم. بعد ما خلطت مليح هذاك الميلونج دوك راح نخليه في الفريغو. ودوكا كيما راكم تشوفوا نحيت هذيك لا جينواز تاعي. نسيت ما قلتلكمش ديجا قبل ما ندير الكاطو تاعي يطيب ديجا سخنت الفور هكذاك 10 دقائق قبل ما ندخلو. وهنايا خليت الكاطو تاعي نص ساعه يطيب. ثانيك نقصلو مليح للفور خاطرش الفور تاعي بزاف قوي صافي على حساب لي فور. ما نقدرش نقول لكم خليوها نص ساعه ولا ربع ساعه ولا نتوما ابوبري تعرفوا لي فور تاعكم غير تشوفوها هكاك شغل بيان غونفلي. وتانيك بدات تولي شويه من الفوق هكا ليجيرمون شغل مارون. تقدروا تدخلوا لها هكذاك الموس وتشوفوا لا ما خرجتلكمش لاباط حب يقول بلي راهي طاب. فوالا كيما شفتوا قطعت لا جينواز تاعي على زوج. نتوما ولا شفتوا لا جينواز تاعكم خرجت عاليه تقدروا تقطعوها على 3 خطرات. المهم انا فضلت نسلك الخدمه تاعي دونك على بها قطعتها على زوج. وعلى بالي تانيك بلي راح ندير لها بزاف لا كريم في الوسط وتانيك راح نسقيها صافي ما راحش تخرج لي ناشفه. فوالا حبيباتي هنا راني ندير في لا كريم هذيك اللي حضرناها كيف فوق لا بروميير موتي د لا جينواز. و لا دوزيام موتي د لا جينواز ما درتهاش سور بلاص من الفوق. دو توت فاصون ما لقيتش الكولورون بلو هكا باش ندير كلشي على خطره. دونك خليتها حتى الغدوه باش تردها من الفوق طون كافير هكا باش او موان تنشف لي بيان هذيك لا كريم وتشد في روحها. بصح نتوما ولا عندكم كاع واش لازم تقدروا ديروها لو ميم جور جوست الفو فير اتونسيون كو لا كريم تاعكم تشد في روحها بزاف. هنايا لا جينواز تاعي قعدت يوم في الفريغو. هنا لو لوندوما خلاص لقيت الكولورون تاعي. وهنايا راني نحضر في لا كريم اللي رايح نديرها من الفوق. باغ كونط هنا هردتها كاع يتيك دوك تعرفوا علاش.
الوغ هنايا جي مونتي لا كريم تاعي نورمال اون شونتيي، ومن بعد زدت لها لو شوكولا بلون اللي ذوبته كيما درت في المره الاولى مع الشوكولا ولي نورمال. ومن بعد غير انا رحت نزيد لها الكولورون هذاك بلو، يبان فسدت لي كومبليتوم وما حبتش قاع تشد في روحها. وانا واش درت؟ نعبت لي شاطره، رحت جبت هذيك لا كريم اللي درتها في المره الاولى، خاطرش قعدت لي شويه منها. قلت في بالي بيسك هادي شدت لي بالك رايح نراترابيها. اي فينالمون نون سولمون فسدتها لي، ما شدتش في روحها. اون بليس دو سا لا كولور تاعها تبدلت كاع، يديك راح لها كاع هذاك بلو. لا كولور تاعها اونتر لو فير اي لو غري. على بها دوك رايح تشوفوا لا كولور هادي رايح تتبدل كومبليتمون، دونك ما تحيروش. اونفا انا من بعد واش درت باش نرجعها سوليد هاد لا كريم؟ زدت لها اون بواط دو ماسكاربون. دونك اللي ما يعرفش الماسكاربون يسوليديفي لي كريم. نتوما ولا عندكم ان بروبليم مع لا كريم تاعكم، زيدوا لها مغرفه كبيره تاع الماسكاربون هكا باش ترطرابيوها. شوفوا لي دوكا هاد لا كولور، ما على باليش نتوما كيفاش تشوفوها، بصح انا ما لقيت لهاش كاع يعني اون كولور بريسيز. دي فوا نشوفها فير، دي فوا نشوفها غري، دي فوا انتر لو بلو اي لو غري. اونفا معليش قلت لا كولور ما يهمنيش، المهم دوكا راهي شدت لي. دوكا كيما راكم تشوفوا راني درت لا دوزيام مواتي تاع لا جينواز، ودوكا كيف كيف راني نسقيها بهذاك السيرو اللي درتو في المره الاولى. شوفوا لي دونك هنا راح تبان لكم بزاف لا كولور ما بانتش كاع لا كولور هادي، مي بون معليش الخطره الجايه دوكا على بالي بلي ما راحش ندير لي كولورون ليكيد. نتوما تانيك جو فو كونساي توتيليزيو بلوتو لي كولورون اللي يكونوا اون بودر كو دي كولورون اللي يكونوا ليكيد، هكا باش ما تفسدلكمش لا كريم تاعكم. وهنايا لازم لكم برك لا باسيونس باش تكملوا هكا شغل لا ديكوراسيون تاعك. ومن بعد هاد الكاطو حبيت نضيف له اون كورون. ومن بعد واش درت انا؟ كم كان عندي في الدار ان كاطو ياغورت، يبقى قطعته دو تيل سورت اسكو نخرج هاد لا كورون. ومن بعد درت لها برك من الفوق، وهذا ما كان وجاني بهاد الكيفيه كيما راكم تشوفوا هنا في هاد الفيديو. الوغ في المره الاولى ما حبتش كاع تشد لي هاد لا كورون. ومن بعد قلت واه ما راحش نحطها هكا ديراكتومون فوق الكاطو، خاطرش ولا حطيتها برك روح كاع الشارم تاع الكاطو هذا. يبان جاتني اون ايدي، قلت علاش ما نديرش حفره هكا تو طولون، وقست على حساب هاد لا كورون. دونك درت حفره ومن بعد دخلت هاد لا كورون من الداخل، ودوكا راه شد بيان روحو وما راهش كاع يبوجي كيما راكم تشوفوا. وهنايا راني نكوفري برك هذاك الكاطو بهذيك لا كريم. راه يبان لكم هنايا هذاك الفيد وين دخلت لا كورون، دونك راني نغطيه فيه. وهاوليك كيف خرج لي كاع في لافان بهذا الشكل. وفي لا ديكوراسيون ما حبيتش نخلي هاد لا كورون هكا شغل تبان لي شويه صامته، زدت لها هاد لي بيرل. قلت بما انه سي لا كورون دونك لازم لها لا بريونس. جيسبر برك ما بونشاش فيغ لو كوتي فيمينا، مي بون دو فاصون سي ان غاتو. في الديبي نويت نخليه هكا، بصح ما على باليش مي نحس بلي خصت له حاجه، ما على باليش نتوما عطيو لي رايكم باش نشوف. دونك واش درت؟ جبت كاطو لي يقولوا له لي بودوار، فتتو كاع هكا. ومن بعد ضفت له 2 ولا 3 مغارف صغار تاع الكاكاو. ومن بعد درت له كاع في لي كوتي هاد الكاطو. فوالا دونك في الديبي نويت ندير التيم تاع البرانس او بيان لو روا. كوم ما خرجتليش لا كولور كيما لازم، دورتها هنا لا فوري صافي تبدل التيم كومبليتمون. دونك قلت طون كافير راح ندير هنا حاجه اللي تشبه لا فوري. صافي درت له هاد لا ديكوراسيون اللي راكم تشوفوا فيها. وانا في الديبي بازيت مليح على الكاطو، خاطر ما درتش حاجه كبيره كما قلت لكم. صافي قلت او موان الكاطو تاعي رايح يخرج شباب. وفي لا ديكوراسيون تاع لا طابل كيما قلت لكم كيف كيف ما درتش هكا حاجه اكسيبسيونيل، بصح درت حوايج اللي راح يفرحوا بهم ولادي. درت حوايج اللي كان عندي في الدار، بما انه توت فاصون لا ماجوريتي تاع الحوانت كاع مغلوقين. لقيت برك هذيك لا غيرلوند اللي راكم تشوفوا فيها في المونوبري، وهكاك ما حبتش بيعها لي لا فوندوز. ولا في الاول قالت لي هاد لا غيرلوند راهي في الغيون اللي راه مغلوق اون برينسيپ، دونك ما بعثها ليش حتى بالسيف. والحمد لله كما راكم تشوفوا الطابله تاعي ميمسي يعني بسيطه جدا، ودرتها لا ديرنيير مينوت كوميم خرجت لي شابه. وسورتو الحاجه لا بلوز اسونسيال سي كو ولادي فرحوا بالبزاف، عجبهم بزاف الحال. هاد الحاجه اللي تهمني انايا.
فوالا واش حبيت نقول لكم بلي فينالمون افيك دي بتيت سيدي دو ديرنيير مينوت تقدروا تخرجوا طابله اللي تكون شابه ومعمره. كيما هنايا في هاد الطبسي درت الكاطو، درت في الوسط دي بتي بونبون هكا باش نلعبها شويه على الفيزيوال. وتاني كلاسيات هذيك اللي درت فيها الكاشير شبحتها في الوسط بشويه تاع لي شيبس. وعمرت هكا هادوك البوايط اللي شفتوهم بلي بونبون بلي شيبس. يعني سا دون لامبرسيون بلي الطابله تاعي معمره بيان كو لي شيبس هادو ما كاين وين استخدمتهم ديجا. بصح المهم خرجت يعني طابله الحمد لله شابه، وهذا هو لو بلوز امبورطون. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Eliane, joyeux anniversaire. دوكا حبيت نوريكم هذيك لا جينواز كيفاش جات، ورايح نخليكم تشوفوا كيفاش داروا زرده ولادي في هاد لا سواغي. زير حسين ليش لا الكوني علي إليان. Eliane danse. Eliane danse. إليان هنا تخلص حبيباتي هالفيديو. ولا عجبتكم ما تنسوش تلايكي، وما بقى لي غير نقولكم طلعوا لي بالبزاف رواحكم، نحبكم بالبزاف، والى الملتقى. باي.